نورس راديو 93.5 FM. إني أنا باق هنا رغم الأذى في موطن الآباء والأجداد، هذه بلادي لست أقبل غيرها أبدا، وليس هناك مثل بلادي. زيتونها في القلب مزروع، وكم من زيته غذيت نبض فؤادي. من تينها، من لوزها، من نخلها زينت مائدتي ومعظم زادي، ورضعت في نهم حليب كرامتي منها، كما أرضعته أولادي. وشعرت في أعيادها أني أنا ملك، وكم طابت بها أعيادي. عزمي تشكل من عزيمتها، ومن نيران عزتها شحذت زنادي. ولقد تلاشى فوق إيمان الردى، والصخر لم يصمد أمام عنادي. أحببتها حبا عظيما خالدا، ولها وهبت مشاعري وودادي، وطبعت قبلاتي على وجناتها شغفا، وقبلاتي بلا أعدادي. وبها كتبت قصائدي، ولأجلها رقص الكلام على صداء شادي. وعواطفي اشتعلت وكنت وقودها، وأخذت من نبع الدماء مدادي. في البعد أو في القرب تحيا دائما في مهجتي، وتنام فوق وسادي. وإذا أصاب عيونها ألم نما حقل من الأدواء عبر مهادي. ورأيت شمس الصبح تذرف دمعها، وعلى أشعتها ثياب سوادي. ولكم يزيد تعلقي بترابها، إن حاولوا صلبي على الأعواد أو هدم بيتي دون أي مبرر، أو صمموا يوما على إبعادي. فأنا الذي دوما أعاهدها على أن أغتدي حمما على الأوغاد، وأظل عبر حلوقهم شوكا، ولن تثني يدي سلاسل الأصفاد. فدعاء قلبي أن تظل عزيزة، وسلامها هدفي وكل مرادي. هي هامة مرفوعة، وبنعلها ستدوس دوما هامة الجلاد. ولسوف تبقى راية خفاقة تعلو، وتعلو في سما الأمجاد. فالطود فوق جبينها متربع، وشموخها أقوى من الأطواد. هذه بلادي لست أقبل غيرها أبدا، وليس هناك مثل بلادي. نورس FM.